هسه هاي عدله. عدل بالنص. عدله بالنص. هسه بالنص. بالنص. عافية، شوف طفيتها. شو هفت؟ تصور بيه، اخر نجم تصور بيه. لا، عيده عيده مرة ثانية بلسانه. هسه. هاي بعد سيارة. ايدك على البنزين. بابا شوف. خو شغل انت هسه، شغل. شلون اشغل؟ اي شغل. شوف، ها. اي. ها، ماي بصمة. عم ما طلعت بصمه، حتى تفالي خلص. اشتغلت ولا لا؟ شو تسوي له تصور؟ شو تسوي له بعد؟ راح امسح البصمة مالتي. امسح. هسه اسوي بصمة عدله عدله هيك عدله بصمة عدله. يابا هو ايد لو كرك. لا، مو صبعك وسخ. يابا والله ابيض. طقه تنظيف. اي. هسه مو قدامك هو بعض جرب لعنه. والله كنت عليه. ها، ايش بيك؟ ايش بيك؟ ها. عمّا هاي لو القاها بالشارع والله ما أبوها. هاي انا رايح تخبرني، انا معلم على العادي قبل من جوا طب وشغل هاي وين.